سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كلشي بخير وعلى خير. متتبعين ديالي ولقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. معنا اليوم فيديو جديد كما وعدتكم. غنكملوا الكماله ديال الخرجه اللي خرجنا. المهم غنمشيو لواحد البلاصه زوينه ونتمنىكم تبقاو معايا وتكملوا الفيديو حتى الاخير. ونبداو بالصلاه على النبي كيف ما العاده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وبقاو مع الفيديو حتى الاخير ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم ما تنسونيش واحد لايك ومتابعه القناه، وشكرا لكم بزاف على المشاهده. المهم دابا كما شفتوا رحنا شادين الطريق غنمشيو لمارينا، غنشوفوا البحر والاجواء تما ديال البحر كيفاش دايره، ونشوفوا الصراحه واحد الجو زوين والله العظيم، واحد الجو زوين. وكما شفتوا راه الشطيح والضحك والنشاط، عارفين النساء ملي كيتجمعوا راه كتكون واحد الجو زوين صراحه. وهنا كيف ما شفتوا راني شاركت معكم الاجواء كيفاش كانت في الكار. صراحه كانت اجواء رائعه والضحك والنشاط وكل شيء. المهم حنا راه وصلنا هنايا وصلنا ونزلنا من الكار، وهنا جينا هنايا كنصور معكم هاد لي تيليفيريك. كنا غادي نمشيو ليهم ولكن ما كتابش، لان جينا شويه معطلين، وجينا كنا درنا شويه ديال الروطار في انزكان، وجينا معطلين هنا وبغينا نمشيو لمارينا. غادي نمشيو غير لمارينا هنا. ممكن هاد لي تيليفيريك وحديقه ديال التماسيح كانت في البروغرام، الصراحه ما الوقت ما ساعدناش صافي، وغادي نمشيو غير لمارينا صافي مره اخرى ان شاء الله، وغادي نشارك معكم اكيد كما قلت لكم. الا رجعنا شي مره ثانيه راه غادي نشارك معكم. المهم هنا صافي هنا بعد ما تسنينا الكار الاخر حتى وصل شي 2 دقائق ولا 3 كان ورانا. المهم صافي هنا تجمعنا كاملين وغادي نمشيو لمارينا. وين كما شفتوا الكار الثاني حتى هوايا صافي وصل. المهم تجمعنا كاملين ومشينا كما كتشوفوا. المهم هنا غادي نمشيو كما قلت لكم مارينا، وغندخلوا البحر في الباطويات. بقاو معنا حتى الاخير.
وانا البنات رجعت معكم بعد ما درنا هاد الدوره هذه الرائعه وسط البحر. صراحه راه كانت اول مره انا غادي نجرب هاد الدخله هنا وسط البحر. صراحه كي شي نص ساعه تقريبا، نص ساعه وحنا وسط البحر. صراحه واحد الاحساس زوين والله العظيم، واول مره انا كندخل هكا وسط البحر. ايوا هذه هي الجوله ديالنا. صراحه واحد الجوله رائعه. ودابا غادي بعد ما نزلنا باش نديرو شي دويره هنايا. المهم جينا هنا كاينه زاره في الجنب ديال مارينا. المهم جينا نديرو فيها واحد الدويره هنايا ونشوفوا شنو كاين فيها. صراحه كلشي غالي، كلشي غالي، وما كاينش شي حاجه اللي زوينه زعما. ايوا كله بالذوق ديالو. المهم درنا فيها دويره، وبقاو مع الفيديو حتى الاخر. وهنا البنات بعد ما درنا ديك الدويره خفيفه في زهره، شفنا الحوايج وشفنا هذاك الشيء اللي كاين. المهم ركبنا وجينا في الكار. المهم هنا راه قريب المغرب. وين جينا هنا للتيكيوين كما قلت لكم. كنا غادي نمشيو للحديقه ديال التماسيح وهذا، وما صافي الوقت ما دركنا الوقت وما قدرناش نمشيو. صافي راه قريب المغرب. المهم جينا هنا للتيكيوين. هنا جينا لواحد ريستورا هنايا، المهم ولا مقهى. المهم غادي نتغداو وغادي نتعشاو في نفس الوقت. المهم غدا وعشاء. المهم حيت تعطلنا في الغدا، وهنا راه مضموندين على الطويجنات وعلى الغدا وكل شيء موجود. المهم الطويجنات والديسير شلايض بكل شيء ليه. جينا هنايا. المهم كيف ما شفتوا غادي نتغداو ولا نتعشاو بحال. المهم صافي وغادي نشدوا الطريق باش غادي نمشيو نرجعوا لتيزنيت. وهذه هي هذا هو الفيديو ديالنا، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم وكملوا الفيديو حتى الاخر. وشكرا لكم بزاف على المشاهده، وكنشكر بزاف البنات كاع اللي كيتابعوني يخليو ليا كومونتيرات زوينين بحالهم. شكرا لهم بزاف، وشكرا كاع العائله وكاع الناس اللي تيبغيوني وحتى الناس اللي ما تيبغيونيش. شكرا لهم بزاف. ايوا هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، والى اللقاء حتى شي فيديو قادم ان شاء الله.